من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة الفاتحة مكية. سورة الفاتحة مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. حا से निकालो हा. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. للرحيم. للرحيم. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك यहाँ शब्द है, क्या है? शब्द है. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. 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 اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. صراط क्या लफ्ज है? صراط. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. मुस्तकीम. مستقيم. सीन है, फिर ता है, फिर दो नुकत वाला काफ है. मुस्तकीम. مستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. صراط الذين أنعمت عليهم. صاد है, क्या है? صراط الذين أنعمت عليهم. صراط الذين أنعمت عليهم. غير المغضوب عليهم. غير المغضوب عليهم. हाँ बड़ी यहाँ से सीने से निकालते हैं. عليهم. عليهم. غير المغضوب عليهم. غير المغضوب عليهم. ولا الضالين.